اقعد يا عم، الكلام اخده وعطا. بس انا يا اخويا شيتوس من الاخر كده مش معاه فلوس. انا يا اخويا يا صاحبي جاي هنا اهو عشان خاطر اسلفك. بجد يا اخويا؟ امال انت مفكر ايه؟ بس انا عندي شرط صغير قد كده اهو. اشرط زي ما انت ما عايز. هاخد الفلوس بفايده 25%. مش فاهم يعني ايه؟ افهمك. لو انا دلوقتي يا اخويا سلفتك 10000 جنيه، 25% منهم اللي انت هترجعهم لي يعني 2000 ونص، يعني هترجع لي 12000 ونص. طب لو انت دلوقتي كسبت ال 10000 هتوصلهم 20000. انا يا عم مش هاخد 25% مكسب، لا انا هاخد فلوسي اللي انا قايل لك عليها اللي هم ال 12000 ونص. يبقى انت كسبان كام؟ 7000 ونص من غير ما تعمل اي حاجه. طب ولو سلفتك 100000 يا اخويا، هيبقى كده ال 100000 هاخدهم 125000. ولو ال 100000 انت وصلتهم بشطارتك 200000، هتبقى انت كسبان 75000 جنيه من غير ما تعمل اي حاجه. ايه رايك يا اخويا؟ موافق يا اخويا طبعا. حلو قوي كده الكلام. افتح بقى يا قلب اخوك عشان خاطر نحط الفلوس جوه الطياره ونسيستم انا وانت الدنيا، وكل واحد فينا ياخد نصيبه بما يرضي الله. افتح يابا.